هذه المنجزات. طلب العفو والنشامة. عليه أن يتخذ القرار. في الوقت اللي كان العالم وحتى قسم كبير من العراقيين يعتقد بأن الحرب مع إيران مستمرة إلى أجل غير مسمى، صدر وقف إطلاق النار يوم 8/8/1988. صحيح أن العراق استطاع قلب الموقف لصالحه بعد المعارك الأخيرة اعتبارا من نيسان 88، لكن ربما كانت حالة البلد والنفير العام المتواصل لمدة 8 سنوات تنطي انطباع للمواطن العراقي بأن هذه الحرب ستستمر ولا يمكن أن يأتي يوم وتتوقف. سنة 88 كانت صورة العراق بالمجمل تجمع طرفي النقيض. من جانب خرج العراق بقوة عسكرية تقدر ب1,000,000 جندي وآلاف الدبابات وقطع المدفعية وأكثر من 700 طائرة، والأهم طبعا أن العراق بنهاية الحرب استطاع أن يقطع شوط معقول في مجال صناعة الأسلحة، خصوصا الصواريخ بعيدة المدى اللي كان لها دور مؤثر في حرب المدن وفي المرحلة الأخيرة من الحرب عموما. طبعا ما ننسى السلاح الكيميائي اللي كان عامل حاسم في كثير من الحالات الحرجة اللي مرت بها فترات الحرب العراقية الإيرانية. بالتالي كانت هيئة التصنيع العسكري تمتلك موارد غير محدودة بإشراف حسين كامل صهر الرئيس العراقي صدام حسين، واللي كان هو أيضا مشرف عام على شؤون الحرس الجمهوري، القوة الضاربة في الجيش. كان تأثير الدعاية الرسمية العراقية سنة 88 وصل إلى أقصى مدى ممكن من خلال ترسيخ أن فكرة الحرب مع إيران هي دفاع من العراق عن البوابة الشرقية للوطن العربي في مواجهة الخطر الإيراني اللي تمثل بالثورة اللي أسقطت نظام الشاه سنة 79. وكانت سمعة القيادة العراقية ممثلة طبعا بشخص صدام حسين وصلت إلى أعلى مستوى ممكن على الصعيد العربي من خلال تسويقه كزعيم قومي يدافع عن الأمة العربية. وكانت علاقاته ممتازة مع دول عربية مؤثرة مثل السعودية والكويت ومصر والأردن، باستثناء سوريا وليبيا اللي كانت علاقاتهم ودية مع إيران خلال الحرب، والعداء المستحكم طبعا بين جناحي البعث في سوريا والعراق، واللي تناولنا جانب مهم من تفاصيلها في سلسلة حلقاتنا السابقة عن الحرب العراقية الإيرانية. الجانب الآخر من الصورة وهو الأهم أنه كل ما ذكرناه من عناصر تفوق سياسية وعسكرية وإعلامية للعراق كانت الضريبة المقابلة لهذا غير قليلة أبدا. خلال سنوات الحرب وبعد أن انتهج العراق سياسة الدفاع الثابت التام تجاه الهجمات الإيرانية المتواصلة من عام 82 وإلى 88، كانت هذه الاستراتيجية تراعي بالدرجة الأساس أن الحرب تمثل حقيقة غير مريحة بالنسبة للعراقيين، وبالتالي فهم غير مضطرين لمواجهتها. على هذا الأساس بذلت القيادة العراقية كل جهودها حتى تبعد فكرة الحرب عن عين وضمير الجمهور. ولغاية عام 85 على الأقل كانت الحكومة العراقية تستورد الأسلحة بزيادة مستمرة، وفي نفس الوقت السلع الاستهلاكية المدنية، وأيضا كانت مستمرة بمشاريع تطوير وإعمار بغداد والمدن البعيدة الأخرى عن جبهة القتال. وكل هذا كان في سبيل تقليل تذمر الجمهور من فكرة استمرار الحرب وطول فترتها الزمنية. وهذا بالتأكيد سبب للعراق ديون مالية باهظة كان لازم يواجهها لما حيتحول من اقتصاد الحرب إلى اقتصاد السلم. كان زوار بغداد يصابون بالدهشة للهدوء الكبير في العاصمة اللي كان النظام الحاكم حريص على أنه يبعد الحرب عنها بأي طريقة، وباستثناء العدد الكبير من الموظفين والجنود اللي يرتدون الملابس العسكرية في الشوارع والمؤسسات العامة، ما كان هناك أي ملامح لحرب حقيقية تدور على مقربة من بغداد، باستثناء طبعا بعض الغارات الإيرانية والقصف الصاروخي. كل هذا كان لأن القيادة العراقية اتبعت ببساطة سياسة البندقية والزبدة، أي بمعنى محافظة استيرادها المتزايد من الأسلحة وبنفس الوقت المحافظة على سياسة زيادة استيراد السلع الاستهلاكية. لكن كل هذا بدأ يختفي تدريجيا بعد السنة الثانية من الحرب، أي عام 82،
لما اختفى الاحتياط الأجنبي اللي كانت تملكه الدولة واللي كان يقدر بأكثر من 40 مليار دولار، وتحول العراق إلى بلد يستدين من دول مثل السعودية والكويت اللي قدمت مساعدات مالية سخية عن طريق قروض المجهزين. وهذه المساعدات أعطت انطباع للقيادة العراقية بأنه هي ممكن أن تستمر في سياسة زيادة استيراد السلع وزيادة الإنفاق العسكري، اللي كان سنة 80 وقت بداية الحرب يمثل 75% من دخل النفط، وتصاعدت النسبة لغاية 85 إلى 247% من مجمل إيرادات النفط في ذلك العام. هذا كله عدا تحول القوة البشرية العراقية من سوق العمل إلى جبهة القتال، واضطرار البلاد للجوء إلى العمالة الوافدة من دول مثل مصر وفلسطين والأردن والسودان واليمن. وبالتالي على قلة العملة الصعبة بدأت تخرج خارج البلاد من خلال تحويلات هؤلاء العاملين إلى بلدانهم، في مقابل ضياع جيل كامل من الشباب العراقي في جبهات القتال بخسائر بلغت مئات الآلاف من الشهداء والجرحى والمفقودين والمصابين بمختلف الأنواع، وعوائلهم من أيتام وأرامل وذوي مفقودين وأسر جرحى كانوا كلهم بانتظار معونة الدولة لمعاونتهم على مصاعب الحياة. ولأن العراق منذ السبعينيات اعتمد على النفط كرافد أساسي ويكاد يكون أوحد لميزانية البلاد، فبالتالي تعرض العراق لأزمة مالية ضخمة بلغت خسائرها أكثر من 400 مليار دولار نتيجة انخفاض مستوى إنتاج النفط وتصديره بفعل تضرر المنشآت النفطية العراقية ووقوعها في مرمى الهجمات الإيرانية. وتمت التغطية على الخسائر المالية الضخمة عن طريق دول مثل السعودية والكويت وقروض المجهزين، والسحب من احتياط العملة الأجنبية اللي اختفى بعد عام 82 مثل ما ذكرنا، بالإضافة إلى انهيار أسعار النفط في العام السادس من الحرب سنة 1986، وبالوقت اللي كانت إيرادات النفط تمثل 56% من موازنة البلاد سنة 1980 أصبحت تمثل 20% فقط سنة 88 بفعل الضرر الناتج عن الحرب. حتى سياسة زيادة استيراد السلع الاستهلاكية بدأت تقل بمرور الزمن، لأن الاستيراد سنة 82 بعد سنتين من الحرب كان يمثل 65%، أما سنة 88 فأصبح يمثل 28% فقط. وهذا معناه أن الحكومة اضطرت بمرور الزمن إلى اتباع سياسة التقشف واللجوء إلى حث المواطنين على التبرع بالمصوغات الذهبية والأموال النقدية. يكفي للمشاهد أن يعلم بأن كل ما حصل عليه العراق من أموال من بيع النفط من أول عام 1931 ولغاية عام 88 كان مجموعة تقريبا 179 مليار دولار. أما خسائر الحرب العراقية الإيرانية خلال ال8 سنوات فقط فتجاوزت 450 مليار دولار. كان الجميع من مراقبين ومحللين يتوقعون بأن العراق راح ينصرف للتحول من اقتصاد الحرب إلى اقتصاد السلم ويعيد هيكلة المجتمع بالكامل، وراح يحتاج فترة انتقالية من 5 إلى 10 سنوات حتى يرمم آثار الحرب المدمرة مع إيران. وربما كان هذا أيضا جزء من طموح القيادة العراقية عن طريق رهانها على عودة صادرات النفط العراقي إلى ما كانت عليه قبل الحرب، وبالتالي كسب المزيد من الأموال. وطبعا كان واجب على هذا الأساس أن العراق يباشر بتسريح الأعداد الضخمة من الجنود بعد الحرب ويعيد دمجهم في الحياة العامة. كان الحل المناسب للمعضلة هو أن الجيش العراقي يتحول من قوة بشرية ضخمة عدديا إلى جيش رشيق قادر على الحركة بسرعة لمعالجة أي مشكلة داخلية. لكن طبعا كانت التوقعات تشير إلى أن الترشيق سيكون فقط على فيالق الجيش النظامي اللي كان عددها 7 فيالق عسكرية بحلول عام 88، واستثناء الحرس الجمهوري من هذه العملية، لأن الحرس كان يمثل في البداية وبالأساس الحماية الشخصية للرئيس، ثم تحول إلى قوة ضاربة كانت لها عامل حاسم ومؤثر في المعارك الفاصلة ابتداء من نيسان وحتى نهاية الحرب. كل هذا بالتأكيد كان تحليل منطقي يستند إلى الحسابات وإلى آراء الخبراء والمحللين، لكن المشكلة هي أن النظام العراقي كان في جوهره نظام أزمة، بمعنى أنه لابد من وجود عدو خارجي تعبأ باتجاهه كل موارد البلاد وتركيزها السياسي والاقتصادي والاجتماعي.
وعلى هذا الأساس ظلت كل مظاهر الحياة السياسية معطلة في العراق تحت شعار ضرورة المعركة مع إيران، وظلت السلطة متركزة شكليا في يد مجلس قيادة الثورة اللي يختصر عمليا في شخص رئيسه صدام حسين، واللي كان يحكم البلاد بدستور مؤقت وبدون انتخابات منذ عام 1968. أعطت الحرب للرئيس العراقي ورقة مهمة حتى يسوق نفسه كعامل مؤثر في لعبة التوازنات الاستراتيجية في المنطقة، ومحاولة استثمار السمعة اللي بناها طيلة سنوات الحرب مع إيران في تسويق نفسه كزعيم قومي يدافع عن الأمة العربية. وكان التصور أن الدعاية الرسمية العراقية سيكون معترف بها ومقبولة من قبل الدول العربية وبالأخص الخليجية، اللي كان لها دور مؤثر في المحافظة على فرصة بقاء النظام الحاكم في بغداد لمواجهة تحديات الحرب مع إيران. وكانت الرسائل تبث باستمرار من بغداد بأن العراق سيكون قوة مؤثرة لحماية أمن الأقطار العربية، ولن يتدخل في شؤونها الداخلية أو يمارس عليها أي نوع من النفوذ. وواحدة من هذه الرسائل كانت كلمة الرئيس العراقي لما استقبل وفد اتحاد المحامين العرب اللي زار بغداد في تشرين الثاني من عام 88، أي بعد انتهاء الحرب ب3 أشهر فقط. راقبوا تصرفنا، إذا لا سمح الله حصل هذا بين أي قطرين عربيين آخرين سنقف نفس الموقف، بل وندعو العرب إذا ما انحرف العراق لا سمح الله عن هذه المبادئ أنه يجيشون عليه جيوش. إذا انحرف وراح على قطر عربي وأجبته قوته وراد يطبقها على عربي، من المشروع ومن الأخلاق ومن المبادئ أن العرب يجيشون على العراق ويوقفوا عند حد. لقد أثارت هذه المنجزات والنشامة فيه أن يتخذ القرار.